هذه منطقة تحت البرج، قرير ديال المياه، الربيع الذي يسافر كما قلت إلى حيث يجد من يستقبله بكل حفاوة، لأنه هما اللي تيعرفوا هذه المياه اللي تتمشي منا حنا. غادية هاجر وهي مغضوب عنها وغاضبة هي بدورها، تتصل الأماكن اللي تيعرفوا المعنى ديال الماء، يعني ملال وتدلى وما جرى هنا.